ال goniatites، شايفين هاي ال goniatites كبار هذه ال goniatites، مجموعة منقرضة من المستحاثات كانت موجودة قبل 570 مليون ل 245 مليون سنة. هاي شوف هذه طبعا هاي هون مجموعة منهم، بس هذه هي برضو هذه كمان إهداء من الشيخ ناصر صباح الأحمد الصباح. goniatites، هاي ال goniatites. وهاي كمان هاي cephalopods of and other marine mollusks، هاي برضه هون موجودة بالصخور متحولة، صخرة متحولة. طبعا احنا هلا هون زي ما انتم شايفين في المركز العلمي، هذا هو المركز العلمي، وهي اخر واحدة. وهذه cephalopods Orthoceras، هذه هي، وهذه هي، هذه برضه رأس قدميات and Orthoceras، هذا إهداء من الشيخ ناصر صباح أحمد الصباح، برضه نفس الشيء كلها. أيوه cephalopods and Orthoceras. هاي احنا هون في المركز العلمي في الكويت، أنا ونورة. وهي طبعا Discovery Place، هاي Discovery، هذا الأطفال. هاي هي تحت يعني robot zoo، هذا Discovery Place. وهذا الزرافه هي يسموها وهذا هذا يسموه الروبوت، هذا هو شايف الزرافه هاي robot giraffe. وهاي مركبة فضائية، وهاي Kuwait Aquarium، هاي Kuwait Aquarium، هاي احنا هون.